نشكرك بزاف سيد الوالي. دروك سما الوعود نتاعك خلصت في تيمقاد من مدير سونلغاز ثاني نشكرك كثيرا. دوكا الوعود تاعك ما عندكش حتى وعد في تيمقاد، كنا في تاع الغاز مفري عين طرفه فريتها. دوكا اسمع دوك معليش دقيقة برك، دقيقة برك. دوكا اسمع ما تقدرش تروح، لازم تعطينا وعد. ودوكا نحتاجو مبروك عليك نتاع ال terrain، ماهوش مبروك عليك تاع الدورة. نحتاجو مبروك عليك تاع ال terrain سيد الوالي. عندنا واحد المشاكل برك. شوف سيد الوالي، اولا عندنا واحد الحي شليادو هنا ها justement يعني جي ما عندهمش ni assainissement غاز électricité، ما كان والو. سي حميد تعهد على الغاز، عندهم حوالي 250 سكن. تسمى حتى l'assainissement déjà عندنا مشكل تاع l'assainissement، رابطين الباطيمات هذو مع l'assainissement راح تصرى كارثة. تسمى كون تتدخل تعطينا بعض الامور ثم. عندنا اولا ثاني كش ما تعطينا forage سيد الوالي هنا. نعم نمشيو فيها. جابوا لنا الدراسة، ان شاء الله تكون دراسة. اسمع هذا نماركيه وعد، ناخذوها ماركيه وعد. نحتاجو forage سيد الوالي في تيمقاد لانه عندنا مشكل في المياه. خلي ساعة يسمع ال forage سيد الوالي كان اجباري. الصرف l'assainissement هو الصرف. سيد الوالي عندنا نحتاجو forage واحد اخر في تيمقاد زايد، لانه عندنا trois forages ناقصين سيد الوالي، ناقصين الله غالب. هذا هو ال maximum تاعهم، le taux maximum، mais عندنا problème في الماء. وراه مدير الموارد المائية، مدير الموارد المائية وراه مدير الموارد المائية. شوف forage ضروري الضروريات، احنا قاعدين كيما نقولوا نحلوا في مشكلة تاع المياه، وراكم تشوفوا انتم باتنا وين كانت فيها الازمة في جونفي 2023، ازمة خانقه، وبفضل مجهود الجميع نقولوا احنا الجميع كاع الناس اللي وقفت، والحمد لله حلنا الاشكال، ورانا درك ماشي في الطريق الصحيح. ما نقولش رانا ملاح، ولكن انا ماشي في الطريق الصحيح بفضل الاستراتيجية وخط الطريق اللي درناها. donc حنا ال forage هذا ما نتعطلوش عليه، forage ما كان حتى مشكل. تفضل سيدي البلدية lancer ال forage. ها خلاص lancer هكذا. حنا رانا جينا في الطريق nationale هذه 88 هذه يا سيد الوالي، كل نهار des accidents سيد الوالي، باش يجي المريض، باش يجي المريض سيد الوالي يدير راديو، ما عندناش باش نديروا راديو. وين نروحوا نديروا les radios numériques؟ نروحوا لبوحمار ولا الدوفانه ولا soi-disant تيمقاد راهي دايرة ودايره قديمة سيد الوالي. وقضية المياه هذه يا سيد الوالي راهو عندنا الماء في تيمقاد، راهي mal organisation برك، عندنا الماء. مادام المدينة هذه عاشوا فيها الرومان يسمى بها الماء، فيها الماء مكان راهو mal organisation. ما نقول لك انا من l'ADE، ما نقول لك من البلدية، والله ما على بالي، انا مانيش مسؤول. حنا رانا نطرحوا عليك هذا الاشكال، تراك على بالك حل تحقيق في سيد الوالي، راهو نبقاو بلا ما. كيما انا درك راني عندي restaurant نروح على 10 تاع الليل، est-ce que logique نستنى الوحدة تاع الليل باش ندوش باش نوض الصباح على 6 تاع الصباح؟ ما تصلحش يا سيد الوالي. يديروا اخويا، احنا ما قلنا لكمش يعطيونا الماء كل نهار، على بالنا باللي الصيف ومنا ومنا، خويا ديروا لنا الماء، بصح ديروا لنا programme في النهار، ديروا لنا ولا عطينا forage يا سيد الوالي. حنا ديما نشوفوك يا سيد الوالي، ديما نشوفوك منا ومنا، حنا نتفرجوا فيك، ديما نقول هيا مبروك عليكم forage، قلنا حتى حنا مبروك عليكم، مبروك علينا forage. وسيد الوالي زيد، سيد الوالي زيد، هسه نقول لك سيد الوالي زيد شوف لنا مع الطريق هذه يا سيد الوالي، راهي كارثة. ماتوا عائلات يا سيد الوالي، ماتوا والله غير من العام اللي فات مات عائلة complète يا سيد الوالي، خمسة. وراك جيتنا retard شوية، بصح معليش، حنا على بالنا بلي عندك الضغط ومنا. بعين الاعتبار. انت الله سيد الوالي.